مرحباً، أنا إيمان. أهلاً وسهلاً في كرايم تايم. لو كنت أول مرة بتشوف القناة، فأنا بقدم قصص عن الجرائم الواقعية وعن القصص الغامضة. لو بتحب النوع ده من المحتوى، فأنت في المكان الصحيح. ما تنسى الضغط على زر السبسكرايب الموجود في أسفل الفيديو وفعل جرس التنبيهات. ومرحب بك في جديد في عائلة كرايم تايم. وهسه خلونا نبدأ. قضية اليوم حصلت في البرازيل في عام 2012، وهناك عاش بطل قصتنا الليلة ماركوس ماتسوناغا البالغ من العمر 48 عام مع زوجته إليز اللي كانت في 38 من عمرها في ذلك الوقت. كان ماركوس مالك شركة أغذية اسمها يوكي، اللي كانت عبارة عن شركة للأطعمة المخزنة زي الفاصوليا، العدس والذرة والدقيق وغيرها. وتم تناقل الشركة دي لعدة أجيال في عائلته من جد جده لجده ولأبوه، وفي الآخر لماركوس اللي كان الوريث الوحيد لواحدة من أنجح الشركات. وفي وقت لاحق من حياته كان ماركوس على وشك بيع الشركة مقابل $1,000,000 أمريكي، وكان حيكون ملياردير من هذه الصفقة. ولكن وللأسف وبسبب الحصل معاه واللي حنعرفه في تكملة القصة، ما تمكن من تحقيق حلمه. وعلشان ما نفهم التفاصيل، خلونا نرجع شوية لسنين وراء ونتابع تسلسل الأحداث. كان ماركوس رجل متزوج، ولكن كمان وزي ما بنقول بالعامية كان زير نساء، وكان بيخون مرته مع عدد من النساء لحد ما التقى أخيراً بإليز، واللي كان بيخون مرته معاها لحد ما في الآخر طلق مرته وقرر الزواج بإليز، واللي هي الشخصية الأساسية الثانية في قضيتنا. وعلى الأساس ده لازم نعرف من هي إليز. جاءت إليز من خلفية مضطربة جداً، وكانت عائلتها شديدة الفقر، وعانت الكثير من الاعتداء الجنسي على يد زوج أمها أثناء نشأتها. وليزداد عليها الأمر سوء، كانوا بيتنمر عليها أولاد الحي، وفي مرة من المرات تم اختطافها من قبل بعض الرجال. لذلك عاشت طفولة صعبة جدا، خصوصا إنه المنطقة اللي كانت بتعيش فيها سيئة جدا وغير آمنة. مرت الأيام والشهور والسنين، وكبرت إليز وأصبحت شابة جميلة وقوت من نفسها، وتمكنت من الهروب من بيتها ومن كل المنطقة اللي كانت عايشة فيها. واصلت حياتها وبدأت تدرس لتصبح ممرضة، وكانت معروفة كشخصية عندها اهتمام بالآخرين وحبوبة وكريمة. لذلك شافت إنه مهنة التمريض هي المهنة الأنسب لها وبتناسب شخصيتها. ولكن ومع ذلك كان الجزء اللطيف والمحب من شخصية إليز هو السبب اللي أدى في النهاية لفشلها في الوظيفة، لأنها كانت بتتعلق جدا بمرضاها لدرجة إنه لو انتكس أحد فيهم أو يتوفى بتلقاها دخلت في حالة من الحزن الشديد، وكأنه أحد أفراد أسرتها هو اللي توفى. وفي الآخر بقى صعب عليها إنها تستمر في الوظيفة كممرضة، وفكرت في اختيار مسار وظيفي جديد. لاحظت إليز إنها بتحب صوت القانون، فقررت أن تصبح محامية، وعلى طول التحقت بكلية الحقوق. ولكن ومن أجل إعالة نفسها وعشان ما تقدر من دفع مصاريف الدراسية، وللأسف الشديد بدت في العمل كبائعة هواء. ومن هنا قابلت فيه المليونير ماركوس ماتسوناغا، واللي زي ما ذكرنا إنه جاء من أسرة شديدة الثراء، كان بيسافر طوال حياته وكان بيمتلك أفضل الأفضل في كل شيء، باعتبار إنه كانت عائلة ماتسوناغا واحدة من أغنى العائلات في البرازيل في ذلك الوقت. وكانت شركة يوكي اللي بيمتلكوها من أشهر الشركات اللي كانت مجتاحة السوق، خصوصاً إنه الشركة اشتهرت بزيادة لما كان ماركوس بيمتلكها، باعتباره أدار بطريقة أفضل من أبوه وأجداده. وعلى الرغم من نجاحه العملي الكبير، إلا إنه من الناحية العاطفية كان الأمر على النقيض تماماً. لم يكن للسيدات أي انجذاب لشخصية ماركوس. ما عندي حقيقي أي فكرة عن سبب النفور، ولكن قال أحد أصدقائه أنه يعتبر بالنسبة للسيدات غير وسيم وغير جذاب، وإنه الطريقة الوحيدة اللي قدر من خلالها جذب النساء إليه هي الأموال. وقيل أيضاً إنه تزوج من زوجته السابقة بسبب اليأس، لأنها كانت المرأة الوحيدة اللي على ما يبدو أبدت اهتمام جاد بماركوس فتزوجها، مع إنه هو نفسه ما كان فعلياً مقتنع بزواجه منها. وسرعان ما أدرك من بعد زواجه إنما كانت الشخصية المناسبة وما حس معها بالسعادة، وبدلاً من إنه ينفصل منها بكل بساطة، اختار ماركوس إنه يخونها مع بائعة الهواء. وفعلياً وزي ما قلنا دي الطريقة اللي قابل بها ماركوس زوجته الثانية إليز. ومع إنه ماركوس ما أخبر أي شخص عن كيفية التقائه بإليز، إلا إنه حس الجميع بإنه إليز كانت طمعانة في أموال ماركوس، لأنه فعلياً كان الفرق بيناتهم واضح جداً.
عمرياً ومادياً. ومن ناحية ثانية كانت إليز أصغر من ماركوس بكثير، وكمان كانت جميلة جداً وجذابة، واعتقدوا إنه لو كان وضعها المادي كويس احتمال كبير ما كان حتدي ماركوس أي فرصة للارتباط. وكان الكل مستغرب من إنه كيف ماركوس غير ملاحظ لهذه النقطة. بعد الزواج عاش الاثنين حياة زوجية سعيدة، كانوا بيسافروا مع بعض في جميع أنحاء العالم، شافوا شعوب وثقافات ثانية، جربوا أكل ومشروبات جديدة، يعني كانوا مستمتعين بوقتهم وبحياتهم الجديدة. وسرعان ما قرر الاثنين إنهم عايزين يكملوا سعادتهم بطفل ينور حياتهم. وعلى الرغم من محاولاتهم العديدة في الإنجاب، إلا إنه واجهت إليزا العديد من المشاكل، ولكن طبعاً لتوفر المال خاضوا العديد من عمليات التلقيح الاصطناعي، وأخيراً حملت إليز وأنجبت طفلة جميلة. عاشت الأسرة في سعادة ووئام، ولاحظت جميع الانسجام بين ماركوس وإليز، حتى إنه اعترف أصحاب ماركوس إنهم ظلموا إليز بعد ما شافوا محاولات الكثيرة لتكوين أسرة مع ماركوس، وفي بيناتهم قواسم مشتركة حيث شاركوا مع بعض الكثير من الهوايات زي الرماية وصيد الحيوانات البرية وطبخها. ولكن فجأة وفي أواخر شهر مايو 2012 اختفى ماركوس ماتسوناغا في ظروف غامضة في الوقت اللي كان بينهي فيه صفقة تقدر بمليار دولار أمريكي لبيع شركة يوكي للأغذية. وكانت نظرية الشرطة الفورية بعد تم الإبلاغ عنه كشخص مفقود من قبل زوجته إليز هي إنه احتمال تم اختطافه للمطالبة بفدية، لأن الكل في جميع أنحاء البرازيل كان بيعرف ماركوس ومقدار ثراءه الفاحش، فمن المؤكد إنه وقع ضحية أحد العصابات. لذلك بدأت الشرطة في السؤال عن كل شخص في حياة ماركوس، وعن إن كان لديه أي أعداء محتملين أو أي منافس في العمل، وعن أي شخصية قد يرغب في إلحاق الأذى به بأي طريقة. وبغض النظر عن صفقة مليار دولار اللي ممكن تكون سبب منطقي كافي في اختفاء ماركوس، إلا إنه ما كان الشك موجه اتجاه شخص معين. فاتكلمت الشرطة مع إليز وكانوا عايزين ياخدوا فكرة عن حياة ماركوس وعن روتينه اليومي وكيف كان جدوله في اليوم اللي فقد فيه. فقالت إليز للشرطة إنه في الليلة اللي اختفى فيها ماركوس أخبرها بإنه كان ذاهب للاجتماع مع أحد المشترين، يعني واحد من الأشخاص الكبار اللي حيدفع مليار دولار أمريكي مقابل شركة يوكي في مساء اليوم اللي اختفى فيه. ومن المحتمل إنه حيكون اجتماع طويل جدا وإنه قد يستمر لوقت متأخر، وطلب منا إنه ما تستناه لحد ما يرجع وتنام، وإنه حيكون عنده اجتماع كمان صباح اليوم الثاني، يعني حيغيب لوقت طويل. وقالت إليز إنه لذلك لما صحت صباح اليوم التالي وماركوس لسه ما رجع للبيت افتكرت إنه الوضع عادي على حسب كلام ماركوس، ولكن بعدها حرفيا ما سمعت عنه أي خبر من وقت خروجه من البيت ذلك المساء. وبكده اقتنعت الشرطة تماماً بنظرية الخطف والفدية. مرت الأيام والشرطة لسه منتظرة أي اتصال أو رسالة من الخاطفين في أي لحظة، وبحثت الشرطة في كل مكان وحاولوا بكل جهد إنهم يلقوا ماركوس، ولكن من غير أي فائدة. وبعد أيام من البحث المستمر مشت إليز لبيت أم وأب ماركوس وأخبرتهم بشيء ما حكته للشرطة، وقالت إنه في الحقيقة ماركوس انفصل عنا ولم كل ملابسه وأخذ احتياجاته وغادر البيت طواعية. ولما سألوها عن السبب قالت لأنه كان بيخونها عدة مرات في زواجهم، وإنها في البداية كانت شاكة فيه لحد ما اكتشفت فعليا خيانته الحقيقية في نفس الوقت تقريبا اللي اكتشفت فيه حملة. وبعد واجهت ماركوس اعتذر وتوسد بشدة عشان ما تسامحه، وفعليا في النهاية سامحته عشان خاطر الطفلة، وحاولت تناسي الموضوع وتمشي حياتهم بشكل طبيعي. وفي أول عامين من حياة طفلتهم كان ماركوس مخلص وبدأ وكأنه بطل اللف والدوران، ولكن في الشهور اللي سبقت اختفائه حست وكأنه ماركوس رجع يلعب من وراها ورجع يخونها مرة تانية. طبعاً هسا كلنا بنتساءل وين اختفى ماركوس وما هو السر وراء اختفائه. وعشان نعرف التفاصيل وتسلسل الأحداث هأرجع بكم بالوقت لأواخر شهر مايو 2012 وقبل أيام من اختفاء ماركوس. سافرت إليز لزيارة جدتها اللي كانت مريضة جدا واللي عايشة برا المدينة لمدة أسبوع، وخطر في بالها إنه ده الوقت المناسب عشان تكتشف فيه إن كان ماركوس فعلا بخونه ولا لا. لذا قررت تعيين محقق خاص لمتابعة زوجها أثناء عدم تواجدها هناك، وطلبت منه إنه يدون ويصور بالفيديو كل اللي كان ماركوس بيعمله. وهنا كانت الصدمة. اكتشف المحقق إنه ماركوس كان بخون مرته مع بائعة هوا تدعى ناتاليا، واللي لاقاها في نفس الموقع الإلكتروني اللي قابل فيه إليز.
كان بيلاقيها بواعدة في بيته في بعض الأحيان، وبيلاقيها كل يوم لتناول بعض الوجبات أو للشوبينج. وليزداد الأمر سوء والأقبح من ده كله، كان بياخدها لنفس المطاعم اللي كان بياخد فيها إليز. والمحرج إنه أصحاب المطاعم بيعرفوه وشايفينه هو بواعد عشيقته من وراء ظهر مرته، يعني حتى ما احترم نفسه ولا احترم حتى زوجته قدام المجتمع. وكرأيي الشخصي في النقطة دي تحديداً، فعلاً الدنيا سلف ودين، وكما تدين تدان. اللي بتعمله الليلة إن كان خير أو شر بكرة حيرجع عليك. وفعلاً اللي عملته إليز لزوجة ماركوس الأولى رجع وتعامل عليها مع ناتاليا وبالتفصيل الممل. المهم، قام المحقق بجمع كل الأدلة من صور لفيديوهات لتحديد مواقع وتوقيت، يعني حرفياً سجل كل تفاصيل خيانة ماركوس وأرسل كل الأدلة والتفاصيل لإليز. ومنها رجعت إليز من زيارة جدة واختفى ماركوس. وبعدها وزي ما حكينا في البداية، مشت إليز لأهل ماركوس وعرضت عليهم كل مقاطع وصور الخيانة، وقالت إنها واجهت ماركوس بمقاطع الفيديو والصور، لكنه لم يحاول حتى أن يعتذر أو يطلب منها السماح، بل ببساطة جمع أغراضه وغادر البيت وتخلى عنها وعن بنتها. وحس أهل ماركوس بالإحباط والحزن والسوء الشديد اتجاه إليز وحفيدتهم، فكانوا واقفين بصفها وبيلبوا كل احتياجاتها هي وبنتها. قدم أهل ماركوس كل المعلومات للشرطة، واللي صدقوا القصة وأسقطوا نظرية الاختطاف والفدية، نظراً لأنه أصلاً ما في شخص يتواصل معهم لطلب الفدية، وبالإضافة لتصريح أهل ماركوس بأنه طلع من البيت من تلقاء نفسه. وتلقى شقيق ماركوس بريد إلكتروني من ماركوس نفسه على ما يبدو، واللي كان كاتب فيه إنه بخير واعتذر لأمه ولإليز. وما ذكر في الرسالة أي تفاصيل ثانية، مثلاً عن مكان وجوده أو عن اللي كان ناوي يعمله، كإشارة ضمنية للتوقف عن البحث عنه. لذلك ظن أهل ماركوس إنه ده كان بمثابة دليل على إنه لسه على قيد الحياة. وعلى هذا الأساس شافت الشرطة إنه ما في أي داعي لتكملة البحث. ولكن وبعد أقل من أسبوع تم اكتشاف شيء مروع على بعد حوالي 30 كيلومتر من مكان سكن ماركوس، وتم العثور على جثة مقطعة إلى عدة قطع ومشتتة في الحقول والغابات، وتم تعبئة نصها في أكياس قمامة زرقاء، والنص الثاني عبارة عن أطراف مشتتة في المكان. ومن أول الأجزاء اللي تم العثور عليها كانت ساقه المرمية على العشب، وكان في المكان حقيبة زرقاء بتحتوي على ملابسه، اللي كانت واحدة من الأسباب الرئيسية في التعرف على هوية الضحية، لأنها كانت من نوع الملابس الغالية من الماركات العالمية، واللي كانت قيمتها المالية أعلى بكثير من المرتبات الشهرية لمعظم الناس اللي ساكنين في المنطقة. لذلك ساعدت الملابس في تضييق مساحة البحث للشرطة عن صاحب الجثة، خصوصاً إنه أصلاً كان عندهم معلومة عن اختفاء ماركوس. لذلك ما أخذ معهم وقت طويل حتى تمكنوا من التعرف عليه، وكان رأسه من آخر الأجزاء اللي تم استردادها من جسده. ومن خلال سجل الأسنان تم التأكد من أن الضحية هو فعلاً ماركوس ماتسوناغا. ومن الرأس كمان تم الكشف عن سبب وفاته لما شافوا جرح واحد فقط من طلق ناري، دخلت الطلقة في الجزء العلوي من رأسه وخرجت من فكه السفلي، وكانت دي هي الطلقة الوحيدة اللي تسببت في وفاته. نقلت كل أطراف الجثة المقطعة للمشرحة لإجراء المزيد من التشريح، وهناك لوحظ أن جميع الجروح اللي حدثت جراء عملية التقطيع تمت بشكل مثالي جدا وفي مكانه الصحيح. وهذا يعني أن الشخص اللي قام بتقطيع الجثة كانت لديه دراية كافية في علم التشريح وعلم الأحياء البشري. وعلى الرغم من كل الأدلة التي تمكنوا من الحصول عليها، ما عرفوا من وين يبدو البحث، ما كان عندهم خيوط أو أي شخص مشتبه به. لذا أول شيء قرروا القيام به هو الذهاب للمبنى السكني لشقة ماركوس، والتقطوا جميع الفيديوز في كاميرات المراقبة الأمنية من اليوم اللي اختفى فيه، باعتبار إنه آخر شخص شافه على قيد الحياة هو زوجته إليز. وبالإضافة لأنهم كانوا عايزين يشوفوا الملابس اللي كان بيرتديها ماركوس وكيف كان شكله في ذلك اليوم، وما إذا كان بيتصرف بغرابة أو أي شيء من هذا القبيل. حصلوا على اللقطات وبدوا في مشاهدتها، وشافوا ماركوس وهو داخل على البناية ولابس نفس الملابس اللي اتلقت مع الجثة. كانت اللقطات تعود ليوم 19 مايو 2012، وده نفس اليوم اللي رجعت فيه إليز من رحلتها. وشوهد ماركوس وهو برجعها هي وابنته من المطار للشقة، وظهر في الفيديو وهو بساعدها في رفع الحقائب وأشياء أخرى. وفي هذه المرحلة ولحد الآن ما كانت إليز واجهت ماركوس بالخيانة، وكانت بتتعامل معه وكأن شيئا لم يكن، وانتظرت لحد ما تلاقي الوقت المناسب للمواجهة.
ولكن وفي وقت لاحق من نفس الليلة ظهر ماركوس مرة أخرى في لقطات كاميرا المراقبة وهو بينزل للطابق السفلي عشان يأخذ البيتزا من عامل التوصيل. واعتقد بعض المحققين إنه ماركوس ظهر عليه القلق والتوتر بعض الشيء. أخذ ماركوس البيتزا من عامل التوصيل ورجع للشقة، وكانت دي آخر لحظات شوهد فيها ماركوس على الإطلاق. وفي صباح اليوم التالي أظهرت كاميرات المراقبة إليز وهي بتغادر الشقة ومعها 3 حقائب باين عليهم إنها ثقيلة جداً. نزلت بهم من المصعد وغادرت المبنى السكني ورجعت في وقت لاحق بدون تلك الحقائب. وبكده اتأكدت الشرطة من إنه إليز هي اللي قتلت زوجها، باعتبار إنها كانت الشخص الوحيد اللي معاه في الشقة، واللي من الممكن إنها قامت بتقطيع جثته وبعدها وضعت أشلاءه في تلك الحقائب وتخلصت منها في تلك الغابة. اعتقلت الشرطة إليز على الفور وحاولت إنكار كل التهم اللي وجهت إليها، بس طبعاً ما حتقدر تكذب على كاميرات المراقبة، وعلى هذا الأساس تم اتهامها بجريمة القتل. وفي النهاية وبعد أن شددوا عليها الاستجواب اعترفت بجريمتها وأخبرت الشرطة بتسلسل الأحداث اللي أدت إلى قتلها لزوجها. قالت إليز في اعترافاتها إنهم كانوا بيتشاجروا طوال الليل لساعات قبل حدوث الجريمة، وبدوا النقاش والشجار من اللحظة اللي دخلوا فيها لشقتهم من بعد رجعت من المطار. وعلى حسب أقوال إليز إنهم طلبوا البيتزا جاهزة للعشاء، وقبل أن تصل البيتزا للبيت بدأ ماركوس في التصرف بشكل غريب لما قام بإجراء مكالمة هاتفية ودخل الغرفة وأقفل عليه الباب. وبعد أن انتهى من المكالمة خرج من الغرفة وأخبره بأنه والده كان بيتكلم معاه على الهاتف وأنه أبوه طلبه للحضور لبيته لأنه محتاجه جدا، فحيمشي يقابل أبوه ويتعشى معه. وطبعا عرفت إليز إنه كان بيكذب عليها وإنه حيخليها هي وطفلة في البيت وفي أول ليلة لها في المدينة من بعد رجوعها من السفر عشان يمشي ويقابل عشيقته، واللي كان بيلاقيها طوال الأسبوع الماضي في غيابها، واللي من الممكن إنه حيطلق إليز عشانها زي ما طلق زوجته الأولى. كانت إليز بتشعر بالغضب الشديد على الرغم من إنها وعلى حسب تصريحها وخطتها الأولية حاولت التعامل مع الأمر بكل هدوء في البداية، وحاولت فتح باب للنقاش مع ماركوس وطرحه بطريقة متوازنة وعقلانية، ولكن بمجرد إنه كذب عليها فقدت السيطرة على نفسها وبدأت في الصراخ عليه وواجهته بإنها بتعرف إنه بكذب عليها. كانت ردة فعل ماركوس غريبة جدا، وكأنه ما حاسس بالذنب، لا اعتذر ولا حتى حاول إنه يلطف الوضع شوية، بل في الواقع عمل العكس تماماً، وكانت ردة فعله قوية وشرسة وفظة، واتهمها بإنها مجنونة وبتختلق الأمور. وفي واقع الأمر ده كان تعامل ماركوس مع إليز في أغلب أوقاتهم مع بعض، كان دايماً بيتهمها بالجنون وإنها أم غير مناسبة لطفلتهم، وكان بيشك فيها كتير ودايماً بيقلل من قيمتها. وعلى ما يبدو إنه الأمر له علاقة بعمل القديم كبائعة هواء. بس في رأيي كونه قبل الزواج منها يعني يفترض إنه يكون نسى ماضيها وفتح معاها صفحة جديدة، وإلا ما كان في داعي للزيجة دي من البداية. متفقين معي؟ عايزة رأيكم في الكومنت سيكشن. المهم احتد الحوار بيناتهم وبدوا في الصراخ والشجار، وفي وقت ما خلال هذه المواجهة قام ماركوس بصفع إليز بكف على وجهها، كانت دي أول مرة يميد إيده عليها، وقالت إليز بأنه دي كانت نقطة التحول بالنسبة لها، وقررت في اللحظة الانفصال عنه. وبالمقابل كانت ردة فعل ماركوس أعنف وأعنف، وقال إنه حياخد منها الطفلة وحيكلم كل الناس بإنها مجنونة ولا تصلح بأن تكون أم، وحيرميها في مستشفى للأمراض العقلية. وبالمناسبة ده كان دايما نوع التهديد اللي بيهدده ماركوس لإليز، وقالت في التحقيق إنه بعد سمعت الجملة دي من ماركوس ما وعد بنفسها إلا وهي شايلة المسدس. وكانوا واقفين في الممر، وكان ماركوس على بعد حوالي 6 أقدام منا وماشي عليها، فرفعت إليز بالمسدس وبدأ ماركوس بالصراخ واتحداها بأن تطلق النار عليه. وفجأة ضغطت إليز على الزناد وأنهت حياة ماركوس بطلقة واحدة على الرأس، وسقط ماركوس على الأرض ميتاً. وفي اللحظة دي وعت إليز بأنها أصبحت مجرمة وما في أي مجال للتراجع، ولما حست بالذعر وإنها تورطت وعرفت خطورة الموقف اللي عملته، وعرفت إنها حتتسجن لباقي حياتها وحتتحرم من بنتها اللي فقدت للتو أبوها، وكمان على وشك إنها تفقد أمها، فكرت إليز بأن تتستر على الجريمة وتتخلص من الجثة، وما لقت أي طريقة ثانية غير إنها تقوم بتقطيع الجثة. جاب سكينة من سكاكين الصيد اللي كانوا بيستخدموها لقتل الحيوانات البرية
اللي كانوا يصطادوها واستخدمتها في تقطيع ماركوس، واللي قطعتها بطريقة احترافية جدا باعتبار إنها كانت بتتمتع بمهارة عالية في استخدام السكاكين، واللي اتضح لاحقا بأنه ماركوس نفسه هو اللي قام بتعليمه على الحيوانات اللي كانوا بيصطادوها. علمها كيف تسلخ وتزيل العظام وتقطع اللحم، وحتى إنه علمها الصيد بإطلاق النار. بعد انتهت إليز من تقطيع ماركوس، حشت أشلاء جثته في 3 حقائب من حقائب السفر، وزي ما شفناها في كاميرا مراقبة قامت بسحبها جميعاً في اليوم التالي من الشقة وتخلصت منه. وأمضت إليز الأسبوعين التاليين في تمثيل دور الزوجة الحزينة اللي خايفة على زوجها وما عارفة وين مكانه. تم القبض على إليز في يونيو من عام 2012 بعد شهر من ارتكاب الجريمة، وحاول محامو الدفاع عنها لإخراجها من السجن بكفالة، ولكنهم فشلوا بذلك. ومن اللحظة اللي اختفى فيها ماركوس ولحد نهاية المحاكمة في نهاية عام 2016، أي بعد 4 سنوات ونصف، كانت في عاصفة إعلامية عن القضية، وكثير من الناس دافعوا عن إليز وقالوا إنها قتلت ماركوس دفاعاً عن النفس، وجزء آخر كان ضدها واعتبروها أنها قاتلة بدم بارد، وأنها قتلت ماركوس عشان تستولي على كل ورثه. وكانت إليز بتدافع عن نفسها طوال فترة المحاكمة، وصورت نفسها على أنها كانت ضحية للعنف المنزلي. حكم على إليز في الحكم الأول ب30 عام، ولكن في الاستئناف حكم لها بالسجن 16 عام و3 أشهر. وبكده بتكون انتهت قضيتنا لليلة. أتمنى أن تكون نالت رضاكم، ويا ريت اللي لسه مشترك معنا ينور القناة. شكراً لدعمكم ومحبتكم، وإلى أن نلتقي في فيديو جديد. كونوا بخير، في أمان الله، مع السلامة.